السلام عليكم ورحمة الله إخوتي المتابعين. ستشهد مدينة لندن أو العاصمة البريطانية لندن وأغلب مناطق بريطانيا سلسلة من موجات الأمطار التي بعضها جيد جدا طيلة هذا الأسبوع. طبعا نراقب الأمطار. لاحظ الأمطار حول العالم، هذه هي المناطق التي تهطل عليها الأمطار في العالم من ضمنها الولايات المتحدة الأمريكية طبعا، ووسط أفريقيا وإندونيسيا وماليزيا، وهذه المناطق الاستوائية طبعا أمطار مستمرة. هذا بالنسبة للأمطار. لو كبرنا الصورة وقربناها على بريطانيا ولندن، لاحظ في هذه اللحظات هناك أمطار على فرنسا، هناك أمطار على هولندا وبلجيكا. أمطار على بريطانيا ليست قوية لكنها موجودة. لاحظ متبعثرة بشكل غريب. هذه الأمطار تختفي من هذه النقطة وتهطل في مكان ثاني خلال هذه الأيام، لا تتوقف عن الهطول. لاحظ حركة الأمطار على بريطانيا طبعا. لاحظ هناك سلسلة من أعنفها أو أكثرها هي تصل يوم الأحد القادم. طبعا هناك أمطار قوية الأحد القادم تؤثر على فرنسا طبعا، وكذلك يوم الثلاثاء القادم والاثنين القادم هناك موجة ثانية أمطار غزيرة سوف تدخل طبعا على تجتاح حتى فرنسا بالكامل، لكن القوة الحقيقية هي في بريطانيا طبعا. تجتاح عدة مناطق في أوروبا. طبعا هذه الأيام أيام أمطار متكررة على أغلب أوروبا، ليس بريطانيا فقط، لكن بريطانيا هي بوابة هذه الأمطار، كون جميع أو معظم الحالات الجوية تنتقل من الغرب باتجاه الشرق، وكون بريطانيا في أقصى الغرب فهي أكثر مناطق هطول الأمطار. هذه الأيام طبعا الضغط الجوي سيكون منخفض دون المعدل على بريطانيا حتى يوم الثلاثاء القادم، وهو ما يسهم ويسهل في عملية نزول الأمطار. نأمل أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم واستحسانكم. دمتم بخير والسلام عليكم.